الحياة بدون اصدقاء انا عندي بالنسبة لي ما تسوى كل شيء. من باب اكو اصدقاء توصل وياك مرحلة بالقرب ازيد من اخوك، ليش؟ بسبب تواجده 24 ساعة يمك. يوم 25/8 تحديدا كلش الساعة 2:49 و33 ثانية. فهنا وصلتنا رسالة، هاي الرسالة 6 ساعات انا مقابلها وقاعد لا بي اعبرها ولا ارد عليها. فقلت رجع رجع، بس مو بمرهم ملح جاب الهن، يرش عل تنزف ويلجم الطيبهن، وعلو بيچلبت تجلوبة الغرقان، من يلزم جفوفك جيب لي هدهن. وقلت له سوالف اللي كنت اسولفها عليك على صور رقمت ليلية سولفهن، وهضمني الحايط الدقيت بي بسمار، من قلت له الصور هم راح صاحبهن. الورد لو يدر عطره يموته ما يطيه، الورد لو يدر عطره يموته ما يطيه.